ما يجيب الحق بس الذراع، التمينا ذول احنا سباع. لا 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 لا، انا الزب متعود على نكع نساكم يا اخوات القحبة، والله انا حرير بنساكم. مايك مايك على المايك، الخرب وديع المنبج غاد ابطال فرقة 941، وعلى البيك بعد روح ابو جود المنبجي، وعلى الهاوس سيادة ابو غضب سوريا بعد عمري، سناير ساخ القحب الكردي، زاد ابو راكان الطزلبي، زاد سكارس الحلبي، زاد من حلب الزرباء. والله لنا حرير بنساكم اصعدهم. ولك خوات القحبة، اخو القحبة براكان الطزلبي، راح نيج اختك ونحسب كس القنينة، راح نيج اختك لينا، راح نيج بالسفينة، راح نيج اختك رماس، راح نيج وشغل الحساس، راح نيج اختك وتحسب كس حتى زبابة الناس. اصعد لك اخو القحبة والقواد، والله لن حرير بنساك، لا نيات شختي كان يضلع الارتباك، لا نيات شختك ومسوي بكس الحركات، لا نيات اختك ومخليها تطبع على هذا المات. اخو القحبة قواد، كفيلك العباس ما تتعبرون. لا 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 نيات شختك يا اخو القحبة وطابع على اختك الكوكايين. لا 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 نيات شختك يا اخو القحبة ومخلي اختك تحب زب المصلين. لا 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 نيات شختك يا اخو القحبة وعلاء الدين. لا نيات شختك مخليها تصيح يا شيطان يا رجيم. ولك لن حرير بنساك يا اخو القحبة يا قواد. ابو بالع ثم اصعد، والله لينيك عرض عرضك الصعد، يلعن شهدائك انت شهدك بوغ رحبه.